شكرا بزاف بابا، حيت ديما كنتي حاميني وموفر ليا كل شيء. انت هو اكثر واحد مضغوط نفسيا في العائلة، بالخدمة بالتفكير، باش ما تخلينا ناقصنا حتى شي حاجة. هاز هم ثقيل باش تربينا وتقرينا، تلبسنا وتوكلنا، وما تخليش الام ديالنا تضرب الحساب لحتى شي حاجة. الفلوس كاملين اللي كتشد كيمشيو على قبلنا وما كيشيط لك والو. المهم عندك هو ما تقولش لولادك لا. كتشدني البكيه فاش كنتفكر شحال كتضرب علينا تماره باش تدخل علينا التقديه السيمانة، وفي عينيك واحد الحب كبير لعائلتك. ديما كنشوفك واحد الرجولة كبيرة وانك قادر تواجه العالم كامل على قبل ولادك. لا مرضت بحال مرض هو وكثر، ما يجيهش النعاس حتى يشوفني بخير. لا تعطلت برا يصوني ليا وهو مقلق فينك، حيت كيخاف عليا وما يبغيش حتى نملة هي الاخرى انها تقيسني. كان لا ضربني شي واحد ولا حقرني كنشوفك انت هو البطل اللي غادي تفكني. شحال وقف معايا. نهار تولدت راه كان فرحان، ونهار دخلت نقرا راه كان فرحان، ونهار بديت ننجح ولا فخور بيا وكيشوف فيا هو غير هو بنسخه احسن، حيت باغيني نكون ديال بصح احسن. شتي راه الوحيد في هاد الحياة اللي يبغيك تكون احسن منه هو الاب ديالك. هاد السيد ديال بصح خاصو تمثال في كل عائلة. ودابا جا الوقت ديالنا حنايا باش نردوا ليه حتى حنا ولو غير شوية باش نسارحوه واحد النهار. كنبغيك بابا بزاف، الله يخليك ليا، واللي ميت ليه الاب ديالو يا ربي يرحمه ويوسع عليه وكون راجل في بلاصة الاب ديالك.